يا جماعة، تخيلوا ريال مدريد داخل مباراة كأس الملك وهو ناقص 11 لاعب. لحظة، أحد يقول لي شلون يعني؟ ريال مدريد ولا فريق لجوم مصابين؟ بس هذا اللي صار فعلا. انتظر، ريال مدريد داخل على مباراة مصيرية، ومو بس بدون كم لاعب، لا، بدون 11 لاعب دفعة واحدة. والصدمة الأكبر، حتى أسماء ثقيلة ما تقدر تساعد. القصة تبدأ في دور ال16 من كأس ملك إسبانيا. ريال مدريد عنده مواجهة ضد الباسيتي، وأول اختبار للمدرب الفارو أربيلوا وهو ماسك الفريق. لكن بدل ما يدخل بكتيبة كاملة، يدخل وهو شايل هم الغيابات قبل هم الخصل، لأن القائمة طلع فيها نقص ضخم. الغيابات ما كانت تكملة عدد، لا، هذه غيابات من العيار الثقيل، ومنهم كيليان مبابي، وجود بيلينغهام ضمن الغايبين، ومعهم أسماء ثانية مثل روديغر، رودريغو، ميليتاو، مندي، وإبراهيم دياز. يعني حرفياً كأنك داخل فيلم أكشن والبطل يقول أبغى الفريق كامل، ويجونك يقولون مستحيل، النص طاح. وسط كل هذا، أربيلو مضطر يعتمد على فينيسيوس وفالفيردي، ومعهم 7 مواهب من الأكاديمية عشان يكملون القائمة ويغطون النقص. وهنا يجي السؤال اللي يخليك تقول لا هل الشباب بيطلعون أبطال الليلة ولا الضغط بياكلهم؟ الحين اسمع، ريال مدريد داخل على مباراة كأس بمدرب جديد وبقائمة شبه طوارئ، فهل نشوف مفاجأة تاريخية ولا بيطلع ريال مدريد من الأزمة كأنه يقول حتى وأنا ناقص أنا ريال مدريد؟ إذا تبي تعرف شنو صار في المباراة ومنو النجم اللي ممكن يقلب السالفة، اشترك وخلك قريب، لأن بكرة عندنا خبر ممكن يغير المزاج كله.